انا نسيتك تنتهي والله العظيم لاني مسيبك وفهمت كيفاش ندخل لك انا ولقيت الحل وهو معايا استنى لي لحظه برك اتنتي انا اسمعيني كيما وصيت من بكرة انا صارف عليك القرابة هذي كله وهزيتك سونتر ديستبيك وكذا وعامل الجوك وعامل مشطاتك وعامل هذي كل خمم في مصلحتك لقيت لك عريس مش نورمال اتنتيو اللي يسكن لنا هذي واحد كلب طلياني وعنده باسبور روج ها سيب عليك ماك الدوبرمان اللي تبع فيه نهار كامل هذاك راه حكايته فارغة سديته مع كلب عربي فهمتني قاعد هو اياه في البطحة اللي هي ورا القهوة هذيك اللي مقابلتنا هذيك غاديك خون فيك معاش ترى كلاب الحومة الكل اسمعيني ما تسدليش الموضوع كي نحكي معاك اخزري لي في عيني انا راني صرف عليك قرابط وسونتر ديستيتيك ما تلفتيش وجهك ستو بلي تونتي انا اي عايش كربي فضل نعرف نعرف راوي حاجة تأسف ونعرف اللي انت تحبي الكلب الاخ اما انا راني خمم لك في مصلحتي حبك تمشي للكلب هذايا باش تورقي يولي عندك باسبور روج وانا نوت كان تعاونيني في العملية هذي اللي باش نلقاه نقسموه انا وياه 50 ليفت اش قول شكو تقول لي نخمم ونرجع يا بنتي موافقة ولا موافقة اكاو اسمعيني اهم حاجة ما تيجي بديلوش على علاقتك السابقة الكل لا تحكي له على الدوبرما لا تحكي له على الرود فايت لا تحكي له على الكنيش ولا خاصة الكلب العربي ذاك لكح ردي بالك تيجي بديله على الحكايات هذيك الكل نحبك صبورك اح باهي وربي يهنيك واللي هني هني على روح واني باش نلبسك هذه اللونات بتاع امي وردي بالك عليه باهي تتري بال يلا ها تنتي انا تسمعي في النغمه بنتي كنال ولا روحك كنالو مش برجيل اي ذاك قاعد يطلغم بطل هي ماكش قاعده تفهمي فيه اسمع احكي من الاول مع بالاشارات وبعد تو باهي تخي شنو هو الطليان راه فرونسي مكس فهمتيني هاي تنقزي تشوفي هاي غام ذيني واملي هاي اتنتي انا هو تونتيو سوربريز شبيكي حشمة منه يا بنتي بري له بر بر بري من غير ما تحشم برجو ليا موتي رفعتك اتنتيو تونتيو انا ماك مش نرمال ريت صاحبك باش يودك هيا اختم لي روحك عاد تونتيو انا ليلة عرسي او عرسي او صدر في الكرسي بس كم نلبسي له هذايا باش يهبليه باللحظة تعاوني هذيك أمان نمشي نعمل قهوة نرجع لكم باي باي شنو قاعد تتعصر على ولدي شبيك تخرت انت همك بدل البكية خايبة بكيتك خايبة شو الفوق ما شفتها الحس نطفي يا رب الحمنا حيث الحم الحم بدلك ما تعرف السيرين على سمير مش أحبها غير مني مش يحن عليها غير مني مش عدت زايد سمير مش عدت زايد عليها بس كيف يبكي أول مرة شوفك تبكيك أول مرة وعنده شيء زايد عليك سمير أما جزت هو حي وانت ميت عاود تبكي عاود تبكي خلنا نضحك عليك شبيك انا ميت باهي كيف نولي وانو سرين كيف كيف مش معناه تولوا كيف كيف ما فهمتش تصبغ شعرك اصفر تلبس طالون ولا تعمل شف الدهون مش ما فهمتكش كي سرين تموت ايه بتبيعها باش تموت كيما العباد الكل من بعد عمر طويل تموت وان شاء الله وتقابلها وتولوا صحاب وجاوكم به انا باش نستنى العمر هذا الكل صبري انت تحب ما عادش نمرجك على الفلوس بالطبيعة اقسم بالله انا افرح ياس انا نجبد روحي ونوعدك ما عادش نجبد لك على الفلوس جملة بالحق الله يرحم والديك الله يرحم والديك يا برنس الله يرحم والديك هم انت اعمل مزيه على اخوك وش تحبني نعمل انا
اقتلها. بابا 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 يا طنطي هم اللي معلم ولا كنت حاقرك سويعة من زمان خليتكم زوج نقاكم خمسة شوف لسيدية والله العظيم كبرت في عيني. اسمعني طنطي يوم خوي قبل كنت عازب تو دبرت لك مرايا طنطي يوم وجبت مصلي على النبي ثلاثة طنطن طنطنات ها وواليت بو عائلة ورب أسرة كل شيء. خوي خلنا نمشي نخدم من على روحي ورب يبارك لك فك الصغيرات ها داي خوي نقز أيبة الله لا تربحكم يا كلاب يا كلاب ايه هما كلاب يا فرش فيه هكا يا طنطيون قد ما عملت معاك يا طنطيون بلي يرمي لك اللونات بتاع امي على الاقل ايه هكا كسرتها والله العظيم نوريك عند طنطيون. اسمعني راهي هذيك خرجت مع شطر كلاب الحومه الكل اي نعم اي منعوتها بالصبع اتاكلوه هكا طلق سيد الكلاب والزبان في يوم شمال هاي مسلين لازم ندبر حاجة أخرى فنولي نتجر في الأسلحة. شو عملت؟ معلم رجعتني ما قول هكا هنا طيحت لي قلبي يزيدش من الأفلام تو قلت لك شو عملت لي؟ ياك سي بون خبيتهم الفلوس وجونا به صح؟ يا ودي مانيش نحكي على الفلوس، نحكي على سيرين، اش عملتلي؟ برعات كي كبش فك المسبوعة ذي، واش بها زادة سيرين؟ نحبها تجيب حذاي. إي تو تجي إن شاء الله بحذاك، تموت بعد عمر طويل تجيب حذاي. يا أخي نورمال أنتِ، نحبك تقتلها، نحبها تجيب حذاي. نقتلها؟ ما سهلها تقول فيها، تقول باش نقتل بات. يا ودي راهي بشر، راهي طفلة في عنف وواق شبابها، معناها تحبني نقتلها خي سفاح نابل أنا نقتل في العباد على بعضهم، شبيك يا ولد؟ ما نفهم شيء، نحب سيرين تكون معايا، نحب سيرين تجيب حذايا. زهرة. باش نقول لك سامحني، في جرتي أنا ضاعت الفلوس. دي ضاعت دول خد لي الفلوس اش بيك عزيز ياك ودفعت بلاه مشيت على روح دفع الله ما كان عظم عادش بيه نعم عادش بيه عزيز تخلي بالك انا متقلق على الفلوس ابدا يا روحي الفايده في صحه الابدان كي نبدا انا لاباس وانت لاباس عزيزتي الحمد لله الواحد نفس طالع هابط شهيق زفير الواحد ينجم يتنفس ينجم يمشي يخص كل حصان على سكين علاش يلوج الواحد على الفلوس الحمد لله يا رب عزيز ما تبكش نرفز مني ايه سالي يعني فيه قلت له منرفز يا بنتي مانيش متقلق جمله انا كره انا الفلوس بايش ياك كان نراه فلوس تو نحرقها يا اخي شناك نروحي على الفلوس نعم بوها الفلوس وبوبوها لا غالب خاطري نقطع على اعصابي على الاخر على اعصابك ايه نسيت هكا طفله لبرا شكون طفله سيرين قاعده في الصاله لبرا سيرين صبري سيري نقعد ارتاح يا اختي اقعد زهرة مين يا اخي هاي الفوق باش تبدل حوايجها وجايتك باهي نجيب لك شاي كسمي باهي
مش صغيرة. قلت لها الواعه انا ما نسميها. قلت لك اقتل الواعه. قلت لك اقتل شيرينك اهو. بدل اليد خاطر بيد من يسار ماني ما نلحمش. انا جبت ودي جربت قلتلك. صبري شنو السكينه هذه؟ باش نقص البطيخ. نقص لك معايا برج بطيخ. وين ترى فيه البطيخ؟ بطيخه كبيره قدام. تعال فوق الفوق في الكوجينه نمشي نجيب لك برج بطيخ من الكوجينه. سكينه انا كيف ساعه نقد بها ضويفري. ما نجمش كهو.